الله تكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. ما تنساوش تصلوا على رسول الأمة سيدنا محمد عليه ألف صلاة وسلام. يا جماعة كما راكم تشوفوا الله الله اليوم حبيت نتكلم لكم على بعض ثاني، قلت لكم يعني la fois passée هدرت على بعض المنتوجات الجزائرية، est-ce que نخلوهم في ال flop نقولهم top. Voilà donc تبعونا وما تنساوش يعني j'aime، تعليق شباب و les partages يا جماعة الخير. يلا نبداو على بركة الله. Voilà يا جماعة الخير، نبداو ب gel douche تاع فينوس كما راكم تشوفوا. يعني هذا روعة يا جماعة والله. شوف كي نقول لكم ريحة الورد، صح ريحة الورد والله يعني استعملته، يعني حتى يعني الريحة تاعو تقعد quand même، تقعد في ال corps صراحة، يعني تقعد même. انا وشنو نهار شريت هذا، نهار شريت le gel douche تاع فينوس، ما داك النهار ما صبتش كيما نقولوا la crème تاعها. Voilà crème de corps كيما راكو تشوفوا، لكن هذا نعطيلو ال top du top صراحة. يلا نروحوا للمنتوج الثاني يا جماعة الخير. المنتوج الثاني اللي هو toujours يعني la marque فينوس. Voilà écran total و la crème solaire. Voilà تانيك نعطيلو يعني 100%، نعطيلو 10 على 10، نعطيلو 100، نعطيلو 2000%. يعني ما شاء الله يا جماعة، يعني في زوج. يعني انا je préfère صراحة، انا من داك باش ما نديرش على ال fond de teint et cetera نستعمل هذا. Voilà نديرو teinté، لكن انا عندي يعني عندي transparent تاعو خلاص لي. Voilà donc شريت هذا في بلاصتو، قلت له راك تعرفوا مع السخانه مع الاخر، قلت de préférence نستعمل teinté par rapport تاع protecteur plus 50. هذا la crème solaire تانيك يعني ما شاء الله عليها صراحة. يا جماعة يعني المنتوج الجزائري صراحة راهو يعني في القمة صراحة. Par rapport les boîtes اللي ما يعرفش، هاي ليك la boîte تاعهم plus ولا مازال ما استعملتهمش. Voilà donc الاخرين قعدوا لي شوية، هاي ليك. ولي الناس ما تعرفش les boîtes تاعهم، هاهم ليك les boîtes. Voilà يلا نروحوا للمنتوج الثاني الثالث plutôt. المهم المنتوج الثالث كما راكم تشوفوا les lentilles. انا نموت على les lentilles، من عشاق les lentilles. Voilà شريت هاد المنتوج تاع Fresh Look. Voilà donc شريتها في الجران. Voilà هاي اللي كما راكم تشوفوا شريت هذه، même شريت الماء يعني spécialement يعني لهاد المنتوج، يعني الماء يعني واقي. Voilà كما راكم تشوفوا، même كما راكم تشوفوا les faux ongles شريتهم normalement 10,000 الواحد الا ما كتبنيش ربي. Voilà هذا شريتهم transparentes، وهذا انا عجبني mais je sais pas شغل il est blanc وفيه بعض يعني هايل. Voilà هاوليك واش شريت normalement 10,000 الواحد. اما بالنسبة les lentilles normalement شريتهم 35,000 تانيك الواحد. Voilà malgré tout يعني normalement بالك الغالية فيهم نقولوا يعني l'original بالك elle fait plus que ça. Donc voilà هذه هي. وهي يلا نروحوا لمنتوج اخر. Voilà كما راكم تشوفوا تانيك هذه زيت واقي. Voilà الزيت الواقي تاع فينوس تانيك normalement يدير 35,000. Voilà هاوليك كما راكم تشوفوا يعني رائع من الاروع. Voilà la marque فينوس يعني راهي ما شاء الله راهي في ازدهار يعني الله يبارك. Voilà. المهم جماعة نروحوا la marque سواليس. المنتوج يعني سواليس تانيك يعني رائع من الأروع. Normalement كما راكم تشوفوا او يدير 20,000. Voilà 20,000 الى راهو يبان non 22,000، استغفر الله يا ربي. هذا شريتو 22,000 و le teneur تانيك normalement c'est 22. Attendez normalement c'est voilà. ماهوش مكتوب le prix، ما كاينش le prix هنايا. Normalement c'est même prix، voilà. Donc gel nettoyant، قلت لكم gel douche خليه، gel nettoyant شريتو 22 000 كما راكم تشوفوا، et le toner تاني c'est 22 000. وشنو انا نتكلم، يعني نتكلم معاكم بكل صراحه، صراحه. Voilà، هاد المنتوجين انا نقولهم يعني شكرا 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 يعني la marque سواليس، vraiment داروا منتوج انا خرجوا عليا. دوك ما على باليش كل واحد كيف، est-ce que الناس تخرج عليهم ولا لا لا. Voilà، يعني نقول لهم vraiment bravo bravo bravo. Voilà، يلا نروحو تانيك للمنتوج اخر. كيما راكم تشوفوا يا جماعة، ما هذا الفرفارة الرائعة العجيبة، يعني نقولوا يعني الشعب الجزائري كاع بهاد الفرفارات، وين ما تروح تصيب فرفارة عنده. Voilà، يعني ما شاء الله، شوفوها، شوفوا كيفاش هذه الان le bouton تاعها فيه كيما نقولوا فيه يطلق ضو bleu في الليل يزيد يبان اكثر. Normalement فيه 3 vitesses، هذه الاولى، هذه الثانيه، وهذا الثالث. Voilà، ما شاء الله، و en plus بلا غير vraiment يعني تسلك سلاكة الحاصلين. وهنا قلت لكم نزيد نعاود نقول لكم تانيك هنايا تقدر تستعملي اي ريحه تستعمليها وتخلي الفرفاره تدور وتخرج لك ديك الرويحه، الله الله. Voilà، شوفوا نتكلم لكم على هاد savon visage. هذا شريتو 10 000 الواحد normalement. Voilà، شريتو 10 000 الواحد وكاع الناس تشكر فيه. انا jamais سييتو صراحة، قلت انا شريتو نتستيه وإلا كان مليح pourquoi pas. Donc فيه بالارغان والصبار، voilà، مخدوم بالارغان والصبار. صابون الوجه تاني فيه 250 millilitres. Voilà، يموت من 2025 حتى ل 2029. هامليك surtout les dates، الله الله. Voilà، هذه هي، هذا هو شريت، يعني هاد يعني هذا هو شريت كما نقولوا المنتوجات الجزائريه. ما على باليش نتوما est-ce que راكم مع المقاطعة ولا ما راكمش مع المقاطعه. حبيت نتكلمكم même si هذا c'est européen، le masque هذا Garnier، ما كاش اللي ما يعرفش هاد الماسك هذا رائع، جد رائع. يكذب عليكم الكاذب اللي يقول لك ماشي مليح. انا جات اختي عطته لي، voilà، قالت لي هاكي سيه. Donc voilà، قعد منه يعني quantité، ماشي جديد جديد، mais عنده واحد الريحه، يعني la brillance les cheveux، يعطي لكم واحد la brillance، يولي حرير. الريحة ما نحكي لكمش، رائع يا جماعة الخير. Voilà، مخدوم ب l'huile d'avocat. Voilà، كيما راكو تشوفوا هذا اللي اسنا نحيه من هنايا باش ما تقولوش باللي راهي مع المقاطعه، ما راهيش مع المقاطعة ولا انا حطو، لكن يعني تكلمتكم بكل صراحه. اما كاين d'autres masques، يعني كاين يعني احنا في الجزائر هنايا كاين كيما Venus، le masque تاع فينوس من اروع ما يكون صراحه. يعني عندنا تاني حنا منتوجات جزائرية رائعه. Voilà، وهذه هي، والانسان كل واحد باش كان موالف. دوكا توالفوا نتوما، انسان يوالف على حاجه. C'est vrai، راني معاكم هذه تاع المقاطعه، mais كاين des produits، ما نكذبوش على رواحنا، تصيبهم بالك des prix طالعين، mais صراحة ما يدير لك والو والو والو. Voilà، شغل ما يستاهلش، يعني ما يستاهلش même pas شغل pub، يعني مع السعر تاعو الكارثي ما نحكي لكمش. وما تنساوش هاد المشيطه، قلت لكم مشيطه خالية هاد السلاكه ما كاينش، يعني قولوا لي في كل بيت جزائري عندهم هاد يعني السلاكه. Voilà، المهم هذا ما كان، اتهلاو في روحكم، في الناس اللي تحبوهم. هذا باش قدرت نصور. شوفوا يا جماعه، والله وصلت عباك، وصلت واحد الوقت انه خلاص قلت ما نزيدش نصور، c'est bon، لكن الله غالب. يعني كل خطره ندير لكم حاجة جديدة ونديروا كيما نقولوا فيديو خفيف ظريف. Voilà، وهذا ما كنت نقول لكم، تهلاو في روحكم، في الناس اللي تحبوهم. سويزان امن عاش لا يقي ان شاء الله، الله يلاقينا ديما مع ناس يعني ناس ملاح. Voilà، وتهلاو مليح في روحكم، في الناس اللي تحبوهم. السلام عليكم، على خير.